عرفنا الحلقة اللي فاتت إن السيدة خديجة حضرت نزول الوحي على النبي وتكليفه، وزي ما قلنا كانت خير سند ومعين ليه. ولما علم جبريل عليه السلام النبي الوضوء والصلاة قبل فرضها بالشكل اللي احنا عارفينه دلوقتي في المعراج، صلت خديجة مع النبي في نفس اليوم اللي علم فيه جبريل النبي الصلاة. وبكده كانت خديجة أول من آمن بيه، وأول من ثبت، وأول من توضأ، وأول من صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم. وتحول دور خديجة من دورها اللي قبل البعث في تثبيت النبي وتبشيره، في مساعدته وتقويته في تبليغ الدعوة ومواجهة المشركين وأعدائهم ليه. فكان كل ما يحصل معاه حاجة تضايقه أو تجرحه منهم ربنا يهون عليه بيها، وكانت دايما بتصدقه وتخفف عنه وتهون عليه همه. وتأذت خديجة في بناتها رقية وأم كلثوم، لأنهم كانوا متجوزين من أبناء أبو لهب، عتبة وعتيبة. فلما كان المشركين عايزين يأذوا النبي أذوه في بناته، وطلبوا من عتبة وعتيبة إن هم يطلقوا بناته، وفعلا طلقوهم ورجعوا البيت. وتألمت خديجة على طلاق بناتها. ولما بنتها رقية اتجوزت عثمان بن عفان وهجرت معاه للحبشة، وكانوا من أوائل المهاجرين للحبشة، حزنت لفراق بنتها عنها، بس اتحملت وصبرت علشان دايما تكون جنب النبي عليه الصلاة والسلام، تشد من أزره وتساعده وتقويه على اللي هو فيه. كمان لما اتفرض الحصار على بني هاشم وقررت قريش إنها تقطع كل الصلات اللي بينها وبين أي حد بيدافع عن النبي عليه الصلاة والسلام، وكتبوا صحيفة وعلقوها في جوف الكعبة، وكانت بنودها بتقول: ولا يتجوزوا منهم، ولا يبيعوا ليهم، ولا يشتروا منهم، ولا يقووهم، ولا يكلموهم، ولا يجلسوهم، ولا يقبلوا من بني هاشم صلح، ولا ياخدهم بيهم رأفة لحد ما يسلموا ليهم النبي علشان يقتلوه. فلما اتفرض الحصار قررت خديجة إنها تسيب قبيلتها بني أسد أهل القوة والعزة، وتروح مع زوجها محمد صلى الله عليه وسلم واللي معاه من بني هاشم، علشان تعاني اللي بيعانوه من جوع وضعف ومأساة. واستمر عذاب الحصار 3 سنين، في بداية شهر محرم سنة 7 من البعثة لحد سنة 10 من البعثة. وكانت سنين عذاب لدرجة إن النساء والصبيان كانوا بيصرخوا من شدة الألم والجوع. لكن اتحملت خديجة بنت الأصول كل الألم والمشقة مع زوجها، وعمرها ما سابته وقت شدته، وكانت نعمة السند ونعمة المعين ليه في كل أوقاته وكل أزماته، لحد ما ماتت خديجة. وقالوا إنها ماتت بعد وفاة عم النبي أبو طالب ب3 أيام، وقالوا أكتر من كده، الله أعلى وأعلم. لكنها ماتت معاه في نفس العام، ماتت في شهر رمضان قبل الهجرة ب3 سنين، وكان عمرها في الوقت ده 65 سنة. عاشت مع النبي 25 سنة، ووقتها دفنها النبي في الحجون، وما كانش لسه في صلاة على الجنائز. وحزن عليها النبي ونزل في حفرتها، واشتدت عليه المصائب بعد موتها، واشتد أذى قريش ليه. وتسمى العام اللي ماتت فيه هي وأبو طالب بعام الحزن من شدة حزن الرسول عليهم. وحتى بعد ما ماتت خديجة عمر ما النبي نسي حبه ليها، وكان دايما بيشكر فيها، وعمره ما اتجوز عليها لحد ما ماتت إكراما ليها. وكانت خديجة مثال للزوجة الصالحة الوفية، ضحت بنفسها ومالها لرسول الله، وصدقته لما نزل عليه الوحي. ومن كتر حبه ليها ووفائه كان لما يذبح الشاة يقول: ارسلوا بها إلى أصدقاء خديجة. وكان بيظهر على السيدة خديجة رجاحة الرأي وحسن تدبير الأمور وصواب المشورة، وده قبل زواجها. علشان كده كان دايما الرسول بيأنس بمشورتها، وبيحرص على عرض كل حاجة عليها، وبيحب يسمع رأيها. ومن المواقف اللي بتدل على كده إنها لما سمعت عن النبي وسيرته قربت منه، وحرصت إنها تربطها بينها وبينه علاقة شغل في الأول، وبعد كده علاقة زواج. وإيمان خديجة مع النبي ما كانش إيمان عاطفة علشان بتحبه، لا، ده كان إيمان بصيرة ويقين وتصديق. ودليل على كده موقفها من الوحي لما رجع الرسول من الغار وحكالها وقالت له: لا يخزيك الله أبدا. وكمان ظهر رجاحة عقلها في مروحها لورقة بن نوفل علشان يسمع من زوجها اللي شافه وسمعه، وتريحه من كل شكوكه وخوفه على نفسه.
وقالت السيدة عائشة رضي الله عنها: ما غرت من امرأة ما غرت من خديجة. فكانت خديجة للنبي صلى الله عليه وسلم نعم القرين. وفي يوم من الأيام كانت خديجة مع النبي في البيت، فجه جبريل عليه السلام وقال: يا محمد، هذه خديجة قد جاءتك بإناء به طعام أو إدام أو شراب، فاقرأ عليها السلام من ربها ومني، وبشرها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب، قصر مبني من اللؤلؤ، ولا فيه دوشة ولا إزعاج ولا فيه أي تعب من متاعب الحياة. وكان في يوم من الأيام النبي قاعد عليه الصلاة والسلام في بيته، فسمع خبط على الباب وسمع صوت واحدة بتنادي: رسول الله هنا، رسول الله هنا. فلما سمع صوتها اتحرك قلبه واسترجع ذكرياته مع السيدة خديجة، وقال: اللهم هالة بنت خويلد، اللهم هالة، يعني أظن إن دي هالة أخت خديجة. فقالوا له: أيوة هي. وده لأن كان صوت هالة أخت خديجة شبه صوت السيدة خديجة تمام. وفضل النبي عليه الصلاة والسلام وافي للسيدة خديجة طول حياته، مش بيفتكر ليها إلا كل الخير اللي عملته معاه، ومساندتها ووقفتها ودعمها ليه بكل اللي تملكه، عمرها ما بخلت عليه. ودي كانت حكاية السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، أم المؤمنين، قدوة لينا أجمعين.